برمز التخفيض، تنطي تثبيت، تم تسجيل. شوف الفرق اللي صار اللي هو من 2500 ل3.25، الفرق صار تقريبا 750 دينار. من تنطي طلب توفير راح يجيك تاكسي مثل ما تشوفون، راح يطلع لك يتم البحث، انقبل. العفو، نلغي غار رحلة. ايش نختار؟ والله استحي من السائق، عيب السائق، لا العفو، نريد تعديل تفاصيل الرحلة، نعتذر من السائق. هنا التاكسي صار عندك 2.5، يوصلك بكروت 2500، يعني هاي اتوقع كروتها ما تقل عن 5000 من هذا المكان، يعني باعتبار فد 2 كيلو او 3 كيلومتر، 5 كيلومتر.